ظل الاخير، اي. الاخير، تمام. تيك توك. شباب، افتحوا لنا التيك توك. احس انه حلو هاي الصورة. اوه، شوف، ساعة فرحك، ساعة شوية ضوجك، اي. ساعة. البداية شغلات حلوة وهاي، اي. اي. هذا احمد اخويه. تحياتنا اكيد لاحمد. تحياتنا له بغيابه، وهذا مصطفى. هم اخوك. هم يعتبر اخوي. اكيد. شو تريد عليهم؟ سولف لنا شوي عن مصطفى، تمام؟ مصطفى؟ لان مصطفى على مدار ايش قد يعني بروسيا كان مرافقك؟ 7 سنين احنا صار 7 لنا هناك. سنوات سوا؟ إي. 7 سنوات، اي. اوه. اي نعم، انا قلت لك اصدقائي كلش قليلين. يعني والقريبين كلش من عندي يعني مصطفى وعلي. شوف، انت يجوز صديقك كلش مصطفى، فمن نسولف عنه يجوز الناس تقول الجامل، لكن انا تربطني بيه صداقه. انا مرتين يمكن شايفه، اي مرتين، تمام، لكن المرتين اللي شايفه بيها حقيقة كان عنده مواقف مشرفه. لا، مو هو معاي. بالمواقف كفو. مو معاي، قسم بالله. أنا يوم من الايام نشرت حاله انسانيه، هو من روسيا تبرع بهواية اشياء، وهذا الموضوع يعني المفروض ما يطلع للاعلام، لكن انا سولفه. بالعكس، خلينا نمدح بغيابه. بنكران ذات. حقيقة مصطفى يستاهل كل خير، مصطفى صاحب انسانيه عاليه. والصراحة مصطفى هاي صحيحه. أكيد. ومشهودت له بروسيا، مصطفى مشهودت له صاحب كلش. اخلاق كلش عاليه. يا رب ان شاء الله اتمنى له النجاح دائما، ويا رب ان شاء الله اتمنى له الابتسامة ما تفارق وجهه. تحياتي له اكيد. تحياتنا. إلك أخوي الجواب. الزود هذا. اكيد، تحياتنا له. هذا اخوي الزود اعتبره. يستاهل. وسند بالغربه. يستاهل والله. صراحة لا ما نحكيها، والدليل انه صار 7 سنين هو موجود ويانا. جميل. هو والثانيين. هذا يعني شو احكي عليه، هذا هو اخوي، يعني صراحة انا اكبر من عنده هذا. اخوي الوسطاني. حلو. بس بهاي رجعات الاثنين والحمد لله صراحة شفته انه هو اخوي الكبير، مو الله. انا، مو انا اخوي الكبير. الله. بمواقفه اللي سوين، والحمد لله انه صاير يعني قد نفسه. جميل. فكلش احمد ربي انه عندي اخ مثل احمد، وتحياتنا ايضا للصغير عدولي. اكيد. بس مو موجود. تحياتنا لكل عائلتك، تحياتنا للشباب. خلينا ناخذ فاصل وننتقل للفقرة اللي وراها. ان شاء الله. احبتي المشاهدين، فاصل قصير.